أهلا فيكن على بيت اللبناني. بحلقتنا اليوم بدنا نشوف كيف بنعمل وصفة كتير سهلة وكتير طيبة، وهي العجة بالفرن. كل ما أعمل كوسة محشي وبيبقى عندي نقرات الكوسة بعمل فيهم عجة، والعجة بالفرن أسهل من العجة على المقلى لأنه هيك ما منضلنا واقفين على الغاز. أنا هون عندي تقريبا كبايتين ونص من نقر الكوسة. أكيد أنتو حسب الكمية اللي عندكن فيكن تعدلوا بهالوصفة. للكمية اللي عندي رح استعمل 6 بيض، بصلة متوسطة رح افرمها فرم ناعم، نص باقة بقدونس مفرومة كمان ناعم، وعرقين بصل اخضر مقطعين. اول شي ببلش فيه بخفق البيض اكيد كتير منيح، ومن بعدها بدي اضيفلن ملعقة صغيرة من الخل التفاح وبرجع بخفقن. ومن بعدها بضيف ربع كوب من المي، بحركن منيح وبصير ضيف تدريجيا الطحين. انا هون عم بحط نص كوب من الطحين، نص ملعقة من البيكنج باودر، وهلأ بضيف نقرات الكوسة والبصل، البصل الأخضر والبقدونس. ولننكه العجة بنحط ملعقة صغيرة من الملح، ربع ملعقة صغيرة من القرفة، بهار أسود وسبع بهارات، ملعقة كبيرة من النعناع اليابس. بنحرك هالمقادير هلأ كتير منيح مع بعضها. هلا بصينية مدهونة بالزبدة بدي احط كعك مطحون ناعم، انا تقريبا استعملت ربع كوب من الكعك المطحون، وهالكمية معقول تختلف حسب حجم الصينية اللي عم تستعملوها. بسكب الخليط بالصينية بالاخير، وهيدا شيء اختياري، فيكن ترشوا على وجهها جبنة مبروشة. وهيك بتكون صارت الوصفة جاهزة. بنحطها بفرن حامي لمدة تقريبا 20 دقيقة أو لحد ما تستوي. وبتأكد انها استويت لما تشقر عن الجوانب والجبنة كمان تشقر. طلعت أكلة كتير طيبة، أكيد بنصحكم تجربوها، رح تصيروا تعملوها على طول بهالطريقة. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم، وصفة عن جد مميزة. جربوها وحطوا لنا بالتعليق شو رأيكم فيها، وما تنسوا تعملوا لنا لايك وسبسكرايب، وباي باي.